بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان إلى دهر الدهور كلها أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول لك بالشكر. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، المسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أب ربنا وإلهنا وخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعاننا وحفظنا وقبلنا إليه، أشفق علينا وعضدنا وأتى بنا إلى هذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام. ضابط الكل الرب إلهنا، أيها السيد الرب الإله، ضابط الكل أب ربنا وإلهنا وخلصنا يسوع المسيح، نشكرك يا رب على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا حفظتنا وقبلتنا إليك، أشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك. كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرة الناس الأشرار، قيام الأعداء الخفيين والظاهرين، انزح عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات النافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العدو، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا وخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي يكفي لك بك المجد والكرامة والسجود مع الروح القدس المحيي يسوع لك الآن وكل أوان إلى دهر الدهور أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفاتك تمحو اسمي، تغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي، طهرني لأني أنا عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني ها أنا ذا بالآثام حبل بي وفي الخطايا ولدتني أمي. لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غرامة حكمتك ومستوراتها، تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من السلك، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المتواضعة، اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل آثامي. قلبا نقيا اخلق في الله، روحا مستقيما جدد في أحشائي، لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح قاسي، عضدني أعلم الأثم أتركك والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إلى خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي ويكبر فم تسبيحك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منسحب، القلب المنكسر متواضع لا يرجله الله. أنم يا رب نصرتك على صهيون، تبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبائح العدل قربان المحرقات، حينئذ يقربون على مذابحك العجول. قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات، لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا. عندما نقف أمامك جسديا، انزع من عقولنا نوم الغفلة، وأعطنا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق، ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. بارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار بيت إلهنا في الليالي، ارفع أيديكم إلى القدس وبارك الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. المجد لك يا محب البشر. فليدنو توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني، لتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحييني، تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك، لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة، لتكن يدك لخلاصي لأنني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني، ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك، فإني لوصاياك لم أنساك.
المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور آمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كل آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح، السلام لأمك العذراء مع جميع قديسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا، فليقم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهرب من قدام وجه كل مقدس اسمه القدوس. أما شعبك فليقم بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك يا رب. افتح شفتيه ولينطق فمي بتسبحتك آمين. هللويا. شوي سنين انا الليلويا الليلويا خنفران مبيوت مبشير بابن وماي سواب ونوت نود. تسبحت الخدمة الأولى من صلاة نصف الليل المبارك نقدمها للمسيح ملكنا ولهنا، ونرجو أن يغفر لنا خطايانا مزامير تراسيل معلمنا داود النبي والملك بركات علينا أمين. يا رب لماذا كثر الذين يحزنونني، كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإلهه. فأنت رب أنت هو ناصري ومجدي ورافع رأسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطاة سحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركاته. هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفيني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. فأنت يا رب إلى متى؟ عد ونجي نفسي، أحييني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموتى من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعل الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلبي كل يوم؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لألا أنام في الموت، لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنون يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل اسم الرب العالي. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني. ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف وليخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بي جميع الذين يبتغونك، وليقل في كل حين محب خلاصك فليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تعطي. هللويا. أمل يا رب أذنك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي لأني بار. يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب، ورفعت نفسي لأنك أنت رب صالح وديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. انست يا رب لصلاتي واصغي إلى صوت تضرعي، في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني. فليس لك شبيه في إله يا رب ولا من يصنع كأعمالك، كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهديني يا رب لطريقك، أسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف
في الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف رحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق، انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك، اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيخزو، لأنك أنت رب أعنتني وعزيتني. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السمائي، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيني من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة، في وسط منكبيه يظللك وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من هلاك وشيطان الظهيرة، يسقط عن يسارك إلوف وعن يمينك ربوان. أما أنت فلا يكتبون إليك، بل بعينيك تتأمل مجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت رب رجائي، جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور، ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لألا تعثر بحجر رجلك، قطع الأفعى وملك الحياة وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكلا فأنجيه، أستره لأنه عرف اسمي، يدعونني فأستجيب له، معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده، وطول الأيام أشبعه وأري خلاصي. هللويا. سبحوا الرب يا جميع الأمم ولتباركوا كافة الشعوب، لأن رحمته قد ثبتت علينا، وحق الرب يدوم من الآن وإلى الآباد. هللويا. اعترفوا للرب فأنه صالح وأن إلى الأبد رحمته، ليقل بيت إسرائيل أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته، ليقل بيت هارون أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته، ليقل أتقياء الرب أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته، في ضيقتي صرخت إلى الرب فاستجاب لي وأخرجني إلى الرحم، الرب عوني فلا أخشى ماذا يصنع بي الإنسان، الرب لي معين وأنا أرى بأعدائي، الاتكال على الرب خير من الاتكال على البشر، الرجاء بالرب خير من الرجاء بالرؤساء، كل الأمم أحاطوا بي وباسم الرب انتقمت منهم، أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني وباسم الرب قهرتهم، أحاطوا بي مثل النحل حول الشهد والتهبوا كنار في شوك، وباسم الرب انتقمت منهم، دفعت لأسقط والرب عضدني، قوتي وتسبحتي هو الرب وقد صار لي خلاصا، صوت التهليل والخلاص في مساكن الأبرار، يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني، يمين الرب صنعت قوة، فلن أموت بعد بل أحيا وأحدث بأعمال الرب، تأديبا أدبني الرب إلى الموت لم يسلمني، افتحوا لي أبواب البر لكي أدخل فيها وأعترف للرب، هذا هو باب الرب والصديقون يدخلون فيه، أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وكنت لي مخلصا، الحجر الذي رزله البناؤون هذا صار رأسا للزاوية، ومن قبل الرب كان هذا وهو عجيب في أعيننا، هذا هو اليوم الذي صنعه الرب فلنبتهج ونفرح فيه، يا رب خلصنا، يا رب سهل سبلنا، مبارك الآتي باسم الرب، باركناكم من بيت الرب، الله الرب أضاء علينا، رتبوا عيدا في الواصلين إلى قرون المذبح، أنت هو إلهي فأشكرك، إلهي أنت فأرفعك، أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وصرت لي مخلصا، اشكروا الرب فإنه صالح وأن إلى الأبد رحمته. هللويا. طوباهم الذين بالعيب في الطريق السالكون في ناموس الرب، طوباهم الذين يفحصون عن شهاداته ومن كل قلوبهم يطلبونه، لأن صانع الاسم لم يهو أن يسلكوا في سبله، أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت طرقي تستقيم إلى حفظ حقوقك، حينئذ لا أخزى إذا ما اطلعت على جميع وصاياك، أشكرك يا رب لاستقامة قلبي، إذ عرفت أحكام عدلك وحقوقك أحفظ، فلا ترفضني إلى لغاياك.
المجد لك يا محب البشر. بماذا يقوم الشاب طريقه بحفظي أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك، أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت رب علمني حقوقك، بشفتي أظهرت كل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهاداتك كما بكل غنى. في وصاياك أتكلم وأتفهم في طرقك، بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. المجد لك يا محب البشر. كافي عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك، اكشف عن عيني فأبصر عجائب من ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك، اشتاقت نفسي إلى اشتاق أحكامك في كل حين. انتهرت المتكبرين ملاعين الذين حادوا عن وصاياك، انزع عني العار والخزي فإني لشهاداتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك، لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحييني ككلمتك، أخبرت بطرقك فاستجب لي وعلمني حقوقك، وطريق عدلك فهمني فأتلو في عجائبك. ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك، طريق الظلم أبعد عني وبناموسك ارحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى، لصقت بشهاداتك يا رب فلا تخزني. في طريق وصاياك سعيد عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين، فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهديني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت، أمل قلبي لشهاداتك لا إلى الظلم، أردد عيني لألا تعين الأباطيل، وفي سبلك أحييني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، انزع عني العار الذي حذرته، فإن أحكامك حلوة، ها قد اشتهيت وصاياك فأحييني بعدلك. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك قولك فأجيب معايري بكلمة، إني اتكلت على أقوالك فلا تنزع من فمي قول الحق، لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين. إلى الأبد وإلى مدى الدهر كنت أسلك في السعة، لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهاداتك قدام الملوك ولم أخزى، ولهكت بوصاياك التي أحببتها جدا ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا وتأملت فرائدك. المجد لك يا محب البشر. اذكر لعبدك كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني. إن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت، الكآبة ملكتني من أجل الخطاه الذين تركوا ناموسك. حقوقك كانت لي مزامير في موضع مسكني، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك، هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. المجد لك يا محب البشر. نصيبي أنت رب فقلت أن أحفظ وصاياك، ترديت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك، لأني تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهاداتك. تهيأت ولم أنزعج لحفظ وصاياك، رباطات الخطاه التفت علي، أما شريعتك فلم أنسها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك، شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض،
فعلمني عدلك. ذا المجد لك يا محب البشر. خيرا صنعت مع عبدك يا رب بحسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة، علمني فإني قد صدقت وصاياك قبل أن أتواضع أنا تكاسلت، فلهذا حفظت كلامك. صالح أنت رب فبصلاحك علمني حقوقك. كثر علي ظلم المتكبرين وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلبهم وأنا لهكت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من إلوف ذهب وفضة. المجد لك يا محب البشر. يداك صنعتاني وجبلتاني، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصروني ويفرحون لأني بكلامك وثقته. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني، فلتأتي علي رحمتك لتعزيني نظير قولك لعبدك، لتأتيني رأفاتك فأحيا، فإن ناموسك هو درسي. وليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلما وأنا كنت مسابرا على وصاياك. وليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بلا عيب في عدلك لكي لا أخزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت. كلت عيناي من انتظار أقوال قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، لكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلم قد طردوني فأعني، كادوا يفنونني على الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحييني فأحفظ شهادات فمك. ذا المجد لك يا محب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت لأن كل الأشياء متعبدة لك. لو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مزلتي. وإلى الظهر لا أنسى وصاياك لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأني لوصاياك طلبت. إياي أنتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهاداتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي لأنها ثابتة لي إلى الأبد. أكثر من جميع الذين يعلمونني فهمت، لأن شهاداتك هي درسي. أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك. من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك. عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي ناموسا. إن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت فلهذا أبغضت كل ترك الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر.
مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك، تزللت جدا إلى الغاية يا رب حيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني، نفسي في يديك كل حين وناموسك لم أنسى، أخفى الخطى لي فخا ولم أضل عن وصاياك، ورثت شهاداتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافأة. المجد لك يا محب البشر، لمتجاوز الناموس أبغضت ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت، اعدلوا عني أيها الأشرار فأفحص عن وصايا إلهي، أعضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيب رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين، رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك لأن فكرهم ظلمون، عصى حسبت سائر خطاة الأرض، فلهذا أحببت شهاداتك في كل حين، سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر، قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني، كن عبدك كفيلا في الخير لألا يجوز علي المتكبرون، عيناي قد زبلتا من انتظار خلاصك وقولي عدلك، اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني، عبدك أنا فهمني فأعرف شهاداتك، أنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك، لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، ولأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقومت وكل طريق ظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر، عجيبة هي شهاداتك لذلك حفظتها نفسي، إعلان أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغار، فتحت فمي واكتزبت لي روحا لأني لوصاياك اشتقت، انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك، قوم خطواتي كقولك ولا يتسلط علي أي اسم، انقذني من بغي الناس فأحفظ وصاياك، أضئ بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك، غاصت عيناي في مجاري المياه لأنهم لم يحفظوا ناموسك. المجد لك يا محب البشر، عادل أنت يا رب وقضاءك مستقيمون، أوصيت كثيرا بالعدل والحق اللذين هما شهاداتك، غيرت بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك، ومحص قولك جدا عبدك أحبه، صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى، عدلك حق هو إلى الأبد وكلامك حق هو، ضيق وشد أدركاني وصاياك يا درسي، عادلة هي شهاداتك إلى الأبد فهمني فأحيا. المجد لك يا محب البشر، صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب إني أبتغي حقوقك، صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهاداتك، سبقت فبلغت في غير وقت وصرخت وعلى كلامك توكلت، سبقت عيناي وقت السحر لألهك في جميع أقوالك، فاسمع صوتي يا رب كرحمتك وبحسب أحكامك أحيني، اقترب بالإسم الذين يطردونني وعن ناموسك ابتعدوا، وكل وصاياك حق هي منذ البدء، عرفت من شهاداتك أنك إلى الدهر أسست. المجد لك يا محب البشر، انظر إلى مزلتي وانقذني فإني لم أنسى ناموسك، احكم لي في دعواي ونجيني من أجل كلامك أحييني، بعيد هو الخلاص من الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوقك،
رأفاتك كثيرة جدا يا رب، فحسب أحكامك احييني، كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح، رأيت الذين لا يفهمون فاكتب، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا، انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، فبرحمتك يا رب احييني، بدو كلامك حق وإلى الأبد كل أحكام عدلك. المجد لك يا محب البشر. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب من أقوالك جزع قلبي، أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة، أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته، سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك، توقعت خلاصك يا رب وصاياك حفظتها، حفظت نفسي شهاداتك وأحببتها جدا، حفظت وصاياك وشهاداتك وكل طرقي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليدنو توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني، لتدخل طلبتي إلى حضرتك ككلمتك أحييني، تفيض شفتي الصبح إذا ما علمتني حقوقك، لساني يجيب أقوالك لأن جميع وصاياك عادلة، لتكن يدك لخلاصي لأنني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني، ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. هللويا. زقصاص يوسيوس موفس شريف مشارة الإنجيل معلمنا ماري متى البشير بركات علينا مين. حينئذ يشبه ملكوت السماوات 10 أذار، أخذنا مصابيحهن وخرجنا لاستقبال العريس، 5 منهن كنا جاهلات و5 حاكمات، فأخذت الجاهلات مصابيحهن ولم يأخذن معهن زيتا، وأما الحكيمات فأخذنا زيتا في أينتهن مع مصابيحهن، ولما أبطى العريس نعسنا كلهن ولمنا، ولما انتصف الليل صار صراخ وذا العريس قد أقبل، فقمنا وخرجنا للقائه، حينئذ قامت أولئك العذار جميعا وزينا مصابيحهن، فقالت الجاهلات للحكيمات أعطينا من زيتكن فإن مصابيحنا تنطفئ، فأجابت الحكيمات قائلات لعله لا يكفينا وإياكن، فذهبنا بالحري إلى الباعة وابتعنا لكن، فلما ذهبنا ليبتعنا جاء العريس والمستعدات، دخلنا معه إلى العرس وأغلق الباب. أخيرا جاءت بقية العذار أيضا قائلات ربنا ربنا افتح لنا، أما هو فأجاب وقال الحق أقول لكن إني لا أعرفكن، فاصهروا إذن لأنكم لا تعرفون اليوم ولا الساعة التي يأتي فيها ابن الإنسان، والمجد لله دائما أبديا آمين. نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك أتيت وخلصتنا، ها هو ذا الختن يأتي في نصف الليل، طوبى للعبد الذي يجده مستيقظا، أما الذي يجده متغافلا فأنه غير مستحق المضي معه، فانظر يا نفسي لألا تثقلي نوما فتلقي خارج الملكوت، بل اسهري واصرخي قائلة قدوس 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 أنت يا الله من أجل والدة الإله ارحمنا. ففهم يا نفسي ذلك اليوم الرهيب، واستيقظي واضيئي مصباحك بزيت البهجة، لأنك لا تعلمين متى يأتي نحوك الصوت القائل ها هو ذا العريس قد أقبل، فانظري يا نفسي لا تنعسي لألا تقف خارجا قارع مثل 5 عذار الجاهلات، بل اسهري متضرعة لكي تلتقي المسيح الرب بدهن دسم وينعم لك بعرس مجده لله الحقيقي. أنت هي سور خلصنا يا والدة الإله العذراء الحسن المنية غير المنهدم، ابتلي مشورة المعاندين وحزن عبيدك رديه إلى فرح، وحصني كنيستنا وعن رؤسائنا حاربي، وتشفع عن سلام العالم لأنك أنت هي رجانا يا والدة الإله. أيها الملك السمائي المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان، المالئ لكل كنز الصالحات ومعطي الحياة، هلما تفضل وحل فينا وطهرنا من كل دنس، أيها الصالح وخلص نفوسنا. كما كنت مع تلاميذك أيها المخلص وعطيتهم السلام، هلما أيضا كن معنا وامنحنا سلامك وخلصنا ونجي نفوسنا. إذا ما
وقفنا في هيكلك المقدس نحسبك القيام في السماء. يا والدة الإله أنت هي باب السماء، افتحي لنا باب الرحمة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا أمين. كريا لا يسون يا رب وارحم. كريا لا يسون ارحمنا يا الله. كريا لا يسون اسمعنا وارحمنا. كريا لا يسون يا رب وارحم. كريا لا يسون ارحمنا يا الله. كريا لا يسون اسمعنا وارحمنا. كريا لا يسون يا رب وارحم. كريا لا يسون ارحمنا يا الله. كريا لا يسون اسمعنا وارحمنا. كريا لا يسون يا رب وارحم. كريا لا يسون ارحمنا يا الله. كريا لا يسون اسمعنا وارحمنا. كريا لا يسون قدوس رب السماوات السماء والأرض ما أتى بمجدك وكرامتك ارحمنا يا أبا الآب دارت الكل. أيها السلوس القدوس ارحمنا. أيها رب إله القوات كن معنا لأنه ليس لنا معين في شدائنا ولقائنا سواك. حل واغفر واصلح لنا يا الله عن سيئتنا التي صنعناها بإرادتنا ولا صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها للمعرفة ولا فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة. يا رب اغفر لنا من أجل اسمك القدوس الذي ضاع علينا. كرامتك يا وليسك خطايا واجعلنا يا رب مستحقين ان نقول بالشكر. أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، وخبزنا الذي للغد، أعطنا اليوم، وغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. أيها السيد الرب يسوع المسيح ابن الله الحي الأزلي، أدر عقولنا لنفهم أقوالك المحيية، وانهضنا من ظلمة الخطية القاتلة للنفس، واجعلنا أهلا أن نكون مستقيمين في عمل الخير وفي وقت مجيئك لتدين العالم، فلنستحق سماع ذلك الصوت المملوء فرحا القائل: تعالوا إلي يا مبارك أبي، رث الملك المعد لكم من قبل إنشاء العالم. نعم يا رب سهل لنا أن نكون في تلك الساعة بغير خوف ولا اضطراب ولا سقوط في الدينونة، ولا تجازنا من أجل كثرة آثامنا، لأنك وحدك المتحنن الطويل الأناء الكثير الرحمة، بشفاعة سيدتنا والدة الإله القديسة مريم وشفاعة جميع مصاف القديسين آمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ومجد، المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثل ما يرجع ويحيا، الداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة الباطنة، سهل حياتنا، ارشدنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا، واغفر خطايانا، نجنا من كل حزن رديء ووجع قلب، أحطنا بملائكتك القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد آمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا الذي للغد، أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين.